الا ما كيجيوكش les gaufres بهاد القرمشه فراه ما gaufres ما والو. غادي نوجدهم معكم بواحد المكون اللي كيعطيهم مذاق مختلف، كيجيو لذاذ وكيجيو مقرمشين. فسجلوا عندكم الوصفة واعتمدوها وندوزو مباشرة لطريقه التحضير. هنا كيف كتشوفوا معايا كناخذ bol كنعمل فيه بيضة وحده، غادي نضيف هنا واحد 2 معالق كبار ديال السكر حبيبات، غادي نضيف كذلك واحد المعلقة صغيرة ديال الفانيليا، تقدروا تعوضوها هكذا بسكر فانيليا. غادي نزيد واحد ثلث كاس ديال الزيت. بالنسبة للكاس اللي كنعبر به فبحالو بحال كاس العنبه، كيهز واحد 200 ملل. صافي، هنا غادي نضيف عصير حبه ديال الموندالين، تقدروا تعوضوها بالعصير ديال البرتقال، حتى هو كيجي غزال في هذه الوصفة هذه، كيعطيها واحد المذاق اللي مختلف. صافي، وهنا غادي نضيف واحد الكاس ديال الحليب. غادي نحاول اني نخلط مزيان هاد العناصر هادو حتى كيندمجوا مع بعضياتهم، وغادي نضيف النواشف. هنا غادي نضيف واحد المعلقة صغيرة ديال ال baking powder اللي هي خميره ديال الحلويات، كنضيف معلقه صغيرة اللي كتكون عامرة كيف كتشوفوا. غادي نزيد هنا واحد نص كاس ديال النشا، وهنا غادي نضيف واحد الكاس ديال الدقيق، كاس اللي كيكون عامر بطبيعة الحال. صافي، غادي نحاول انني نخلط مزيان هاد العناصر هادو حتى كنحس واحد الخليط اللي كيجي هكذا مندمج. انتم كيف كتشوفوا معايا كيجي بهذا القوام هذا. وهنا غادي ندوزو مباشرة نسخنوا الاله ديال les gaufres. بالنسبة للخليط ديال les gaufres تقدروا تخليوه هكذا يرتاح واحد نص ساعة اولا توجدوه مباشره. صراحة الا ارتاح راه يعني كيجي حسن، ولكن الا كنتم مزروبين تقدروا توجدوه sur place، يعني ما كاين حتى شي اشكال. هانتوما غتشوفوا معايا هنا راه انا وجدته directement، يعني ما خليتوش نهائيا انه يرتاح. هنا كيف كتشوفوا سخنت الاله ديال les gaufres. بالنسبة لهاد الاله هذه فراه خديتها من عند la page la marque، انا غادي نخليها لكم taguée هنا. كيستوردوهم هكذا من اوروبا وكيعملوا التوصيل في المغرب كامل. صافي، كيف كتشوفوا معايا هنا راه الاله ديال les gaufres ما كنحتاجش نهائيا انني ندهنها بالزبده او الزيت حيت نهائيا ما كتلصقش. كيف كتشوفوا كنحاول اني نفرغ فيها الخليط ديالنا وكنسد عليها وكنخليه حتى كيطيب وكيتحمر معنا. ما كياخذش نهائيا وقت طويل، دغيا دغيا كطيب لينا. هانتوما كيف كتشوفوا، ها نتوما هذا هو الشكل ديال les gaufres ديالنا. كيف كتشوفوا معايا كيجيو هكذا مقرمشين وكيجيو محمرين، صراحة كيجيو من الذ واروع ما يكون. بالنسبة للمقادير اللي عطيتكم فراه كيخرجوا لكم 10 ديال القطع، تقدروا تدوبلوا المقادير اولا تكتفيو غير بهاد المقادير هادو. كيف قلت لكم كيخرجوا 10 ديال القطع، صراحة كيجيو من اروع ما يكون. نتمنى انكم تجربوا الوصفة وتعتمدوها. بالصحة والراحه.